اليوم غنصوب لك واحد البرنامج، احسن برنامج انتخابي في العالم. سكان العمارة الاحباء الاعزاء. سكان العمارة الأحباء الأعزاء. اعدكم بالسمع والطاعة. أعدكم بالطاعة والطاعة. وستجدونني كل آذان صاغية. وستجدونني كل آذانا صاغية، بين قوسين خيال المؤلف. زيد السي عبد السميع، أنا كنقيد لك والملائكة كتقيد ليا. وسأعطيكم كل مجهوداتي وتعبي وشقائي إلا السي عيسى. سأعطيه حسابه حيث ما بقاش قادر على هاد الشيء. وشكرا. إمضاء عيسى الكونسياج شاهد الزور. هكا السي عبد السميع أخرج عليهم. الله يعطيك الخير والله يكثر من مثالك. أنا غادي نولي أنا دابا هو الرئيس المنتخب. داروا بيا رباعه ديال الشلاحبيه باغيين يحمقوني. حقا والواد السي عبد السميع ما بقيتيش كتسمع ياك، وباغيين يركبوا ليا بزز آلة ديال السمع، ولكن انا والله الا تساقيت ليهم وغادي نوريهم علاش قاد. اجي انت بعدا، انت هادي 3 شهور باش خديتك كنتي كتقاقي وكنت كنوض نصلي مع الفجر وشتك ضربتيها بصقله، ولكن وقيلا كيبان لي حتى قطعتيها. مسامح كريم. اول مرة في حياتي كنشوف كوكو 3 شهور ما كتصفرش، ياك ما تاتي معاهم ومحرشينك عليا، ولكن تاتي خيرك سابق ماشي مشكل. شتك تا داخل كتسلت وكتطلع وتنزل فيا، ياك والو باس، راه غير الماعن ضاربينها بصقله وقطعوا الحس. راه ماشي الماعن الوالد اللي ضاربينها بصقله، راه انت الوالد اللي ما بقيتيش كتسمع. ياك اوليدي ما بقيتش كنشبع، غير شتيني هاز كاميله خاوية وكيصحاب لي كليتها بوحدها. الوالد راه بصح ما بقيتيش كتسمع، وماشي انا اللي قلت، راه الوالدة اللي قالت. امك ماتت؟ رقيه ماتت؟ الله اكبر الله اكبر الله اكبر.